سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون فذرهم يخوضوا قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. نعم. سبحان رب السماوات رب العرش عما يصفون فذرهم وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. سبحانك يا رب. جالك ولا ايه؟ وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. الله أكبر الله أكبر.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهم علم الساعة وهو الذي في السماء إله وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم وهو الحكيم العليم وهو الحكيم العليم وتبارك